السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بكيكه تاع ليمون، كيكه عائليه بزوج حبات بيض فقط. واش نقول لكم، جات ما شاء الله. البسكوي هذاك جا مشرب، ولا كريم كيما راكم تشوفوا فيها جات بزاف خفيفه وبزاف بنينه بهذاك الذوق تاع يعني ما نقولوش ليمون. دوك تشوفوا كيفاش حضرناها. بون، هنا ندوزو طريقة التحضير. عندي هنايا زوج حبات بيض، راح نخلطوها بهذا البغا ميكسور. نزيدو عليها كاس الا ربع تاع السكر، وكاس ونص كاس تاع الزيت، وهنا كاس الا ربع تاع الحليب. الحليب يكون بيان سور دافي، ماشي سخون ماشي بارد. هنا نزيدو قطرات تاع عطر الليمون. فوالا، والسعة تاع الكاس هو 220 ملي. هنا نخلطو مليح مليح بهذاك البغا ميكسور. هنا ما نسحقو ني بيترا ني باتور، غير بهاد البغا ميكسور يدير لافير حتى تولي هذيك لاباري تولي كي الرغوه. هنا نديرو كاس تاع فارينه، ونزيدو عليها نص كاس واحد اخر، عندها كاس ونص تاع الفارينه. نزيدو عليها هنايا كيس تاع خميره كيميائيه ليفر شيميك تاع 10 غرام. نخلطوهم هنايا غير بالفوي هكذايا حتى تدخل كامل هذيك الفارينه مع هذاك البيض والسكر والحليب. ونجيبو مول. وانا عندي هذا المول هذايا تاع الزجاج، وتحبوا ديروا فيه سنيوه تاع حديد ولا نورمال. هنا كيما راكم تشوفوا انا هاد لو بلا هذا ما درتلو حتى قطره تاع الزيت، ني زيت ني زبده، ما درتلو والو. وما تخافوش ما حاش تلصق الكيكه، ميم كان نديروها في سنيوه واحده اخرى يعني ماشي تاع الزجاج، كيف ما ديروا لها والو، ما تلصق لا والو، نورمال. فرغوا كامل هذا الخليط. انا كنت مسخنه الفوغ ديالي 180 دوغري. كي دخلتها عاود نقصت الفوغ حتى 160 درجه، 160 حتى 150 هكذا، باش تطفي غدها وما تاخذش هذاك اللون الغامق، يعني تجي شويه بيضاء هكذا. ما نسحقوش البسكويت تاعنا يتحمر مليح. هنا نخبطوا مليح المول ديالنا باش يخرجوا كامل هذوك الفقاعات هذوك. دوكا ندوزو نحضروا لا كريم باتيسير. هنا جبت كاسرونه درت فيها 375 غرام تاع ملي تاع الحليب، زدت عليها 4 مغارف كبار تاع السكر. فوالا، ومن بعد زدت 3 مغارف تاع الفرينه. هنا خلطتهم كامل بارد في بارد. من بعد ديتهم فوق النار عقدتها. دوك تشوفوها كيفاش تولي هكذا، كريم باتيسير نورمال كيما يعني عاديه كيما موالفين نديروها. هنا نخلطو كلش بارد في بارد. هنا بعد ما عقدت لي هاكم تشوفوا لا كونسيستانس تاعها، نزيدو عليها مغرفه تاع عشا تاع مارغرين ولا زبده واش عندكم هكذا. نخلطوها مليح لحد نجيبوها نكلا، نحطوها كامل. هنا زدت لها زدت لها قطرات تاع عطر الليمون. كما قلت لكم هذه الكيكه السر تاعها اللي ما فيهاش كامل الليمون، وتجيب الذوق الليمون. صدقوني كي تكونوا تاكلوا فيها تقولوا راكم تاكلوا فلاطارت سيترون، يعني الذوق تاع السيترون كاين، مي هي ما تخدمش بالسيترون بالقارص، تخدمت غير بهذا العطر الليمون
ودوك تشوفوا واش راح نزيدو نديرو من بعد. فوالا هنا نحطوها في الفريجيدير، نغطيوها بالكونتاكت ونخبيوها حتى تبرد، نحطوها في حتى تبرد. هنا ندوزو نديرو لا كريم شانتيي. هنا عندي كاس الا ربع تاع بودره الشانتيي، نزيدو عليها يعني كاس الا ربع تاع الماء يكون بارد، حليب بليتو. انا درت حليب، واللي يحب يدير الماء يدير الماء كيف ما عندهاش مشكل. نطلعوهم هكذا حتى تولي لنا اون كريم. بيان سور مع الاول نطلعوها بسرعه منخفضه، ومن بعد نزيدو لها في السرعه حتى تطلع. هنا بعد ما طلعت هذيك لا كريم شانتيي نحيتها بجيه، وعاود جبت هذيك لا كريم باتيسير ما بعد ما بردت، لازم تبرد تماما باش هكذاك نعاودو نخلطوها بالفوي. انا حطيتها هنا في البيتران، نتوما ديروها بالباتور، ولا انا لازم الباتور ولا البيتران. هنا نخلطوها. هنا سمحولي ما عرفتش كيفاش تحت فد هذيك لا فيديو تاع كي كنت نخلط لا شانتيي مع لا كريم. هنا خلطوا كامل هذيك لا شانتيي اللي طلعناها، خلطوها كامل مع هذيك لا كريم باتيسير. وهنا جبت مغرفه، نص مغرفه كيما شفتوني صغيره تاع حمض الليمون، حمض السيتريك، لاسيد سيتريك. زدت عليها مغرفه صغيره تاع الماء، خلطوهم هكذا مليح. كما قلت لكم هذا هو السر تاع الذوق تاع الليمون، يسمى راح نعوضو الليمون بهذا الحمض السيتريك، لاسيد سيتريك. نورمالمون كامل تعرفوه، دايوغ ميم لي باتيسيي يخدموا به، يخدموا بزاف به. راكم شفتوا لا كريم كيفاش جات بزاف خفيفه، راكم تشوفوا فيها جات ما شاء الله. وهاد لا كريم تندار ميم في لي طارت دو سيترون، تندار في عده وصفات. هنا راكم تشوفوا بعد ما طاب البسكوي تاعي وبرد شويه، هنا ندوزو نثقبوه كامل بهكذا عود تاع الشوا ولا الكوردون. وانا كنت طيبت ان سيرو ما وريته لكمش، هو حاجه سهله. نحكموا كاس تاع السكر، نزيدو عليه كاس ونص تاع الماء، نحطوه فوق النار غير يبدا يغلي، نحسبوا له 10 دقائق ونطفوا عليه. هنا راكم تشوفوا فيه راهو شغل غوز، هو درت له الذوق تاع الوسمو لهم تاع لا فريز. نتوما راح تقولوا لي كيفاش درتي لا تارت لا كريم وسيترون وديري السيروب بالذوق تاع لا فريز. صدقوني ما عنده حتى كو يعني تاع فريز، جوست راح يعطي واحد البنه. ما عندي ما نقولكم باسكو انا ما درتش يعني كميه كثيره من هذاك لاغون تاع فريز، جوست زوج قطرات برك. كونترير راح يعطي لها نكو بزاف بنين. صدقوني كي تجربوها تشوفوا كيفاش الريزولتا تاعها. هنا نحطوا هذيك لا كريم تاعنا كامل فوق البسكوي، نسقموها مليح، نبدا نسيوها بهذيك الكوبات ونحطوها وفخي تزيد تبرد. هنا ندوزو المرحله الثالثه اللي هي لا كريم وسيترون. هنا عندنا حبه ولا الدجاج انف، نخبطوه بكاس تاع السكر كما شفتوا، نزيدو عليها مغرفه كبيره نتاع النشا اللي هي مايزينا ولا ميدون، نخلطوهم مليح هكذا. نزيدو عليهم قطرات من هاد لاغون تاع السيترون. وباش نقول لكم هاد لاغون تاع السيترون اللي ما عندهاش هاد لاغون ملون، صدق عنده اللون تاع كولورون جون، دير باسكو يتباعوا هذوك لي زاغون بلا الكولورون والسيترون، هي تزيد دير اللي تحب تزيد دير هذاك لو كولورون جون باش يعطي اللون. هنا لازم اللون تاع السيترون. هنا نحكموا 250 ملي تاع الماء، نزيدو عليها نص مغرفه كبيره تاع لاسيد سيتريك، حمض سيتريك، نخلطوهم مليح
ونخلطوا هذيك لاباغي اللي درنا تاع البيض والسكر بارد في بارد، نحطوهم فوق النار حتى تعقد لنا هاد النار كيما راكم تشوفوا هنا في الفيديو. نزيدوا عليهم نص مغرفه كبيره تاع الزبده ولا مارغرين، ندوبوهم هكذا حتى تدخل مليح هذيك الزبده في هذيك لاكريم. وهي هكذا دافيه نجبدوا البسكويت تاعنا ونحطوها فوق لاكريم هذيك. قلت لكم كنت نبرد فيها وفخي، لازم تبرد، ولا كريم هذه والسيترون لازم تكون دافيه ما تكونش بارده، باسكو كون نخليوها تبرد ما حاش صدق تمشي لنا فوق لا كريم، راح تكون عندنا صعوبه باش نمشوها، داير ما تجيش شابه. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا نسقموها كامل، نبسطوها كامل هكذا سوغ لا كريم تاعنا. صدقوني كيكه جات ولا اروع، مليحه بزاف مع لي جو هكذا تقدموها للضيوف، حتى للضيوف يعني ما تحشموش بها. هنا انا كنت ذوبت شويه تاع شوكولا ولي، درت خطوط هكا. اللي ما يحبش يدير هاد التزيين هذا يدير حاجه واحده اخرى، يزيد شويه في لاشونتيي ويدير دي غوزاس من الفوق. على كل حال التزيين يولي ليكم نتوما. انا درت لها تزيين بسيط، علاش؟ باسكو درتها لوليداتي، يعني ما حبيتش نكسر راسي بزاف. هنا نقطعوها تقطيع تاني يولي ليكم، تقطعوها كيما تحبوا. انا راني نقطع فيها هكذا وهي سخونه باش نوريلكم كيفاش جات. مي نتوما دو بريفيرونس تقطعوها تخلوها تبرد دابور، تبرد مليح باش هكذاك كي تقطعوها تجيكم شابه، ما ديك لا كريم تشد روحها. انا هنا سي جوست باش نوريلكم كيفاش جات. فوالا راكم تشوفوا طبقه تاع البسكويت المشربه والطبقه تاع لا كريم هذيك جات ما شاء الله بزاف خفيفه وبزاف بنينه مع هذاك الذوق تاع السيترون. كما قلت لكم هي كيكه بالليمون وما فيهاش ليمون، سورتو في وقت تاع الليمون كي يكون غالي وما يكون مفقود، ولا ما نحيروش نديرو حاجه يعني بنينه وحاجه اقتصاديه كما راكم تشوفوا. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم، وما تنسونيش بجام وتابوني وتكتيفيو لا كلوش، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده. سلام.